السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم غاكونور تي في تاع الفرنسية. درس اليوم la leçon d'aujourd'hui. Donc le groupe nominal, sujet et le groupe verbal. Le groupe nominal sujet et le groupe verbal. إذا كما كتعرفون l'abréviation ديالو يعني الاختصار ديال الحروف. groupe nominal sujet GNS. إذا داك الجي هي خديناها من groupe, N من nominal, S من sujet. Le GV, le groupe خدينا منه G, au verbal خدينا منه V. Donc, pendant cette leçon, nous allons apprendre comment distinguer entre le groupe nominal sujet et le groupe verbal et les différents types de sujets. Partons toujours d'un exemple. Nous allons voir cette phrase. Les derniers ouvriers prennent le bus pour aller au travail. Les derniers ouvriers prennent le bus pour aller au travail. Donc le mot en jaune, c'est un verbe. Donc le mot plutôt en jaune, c'est un verbe. Donc c'est un mot. Donc la fonction ديالو في هذه la phrase, شنو هو الوظيفة ديالو, شنو هو الإعراب ديالو في هذه الجملة, c'est un verbe. Donc ضروري كما شفنا مع في الدروس السابقة أننا نحدد دائما الفعل في الجملة, نعرفوا الفعل. إذا باش يمكننا نعرفوا لو جروب نومينال سوجي ولو جروب فيربال, دونك خصنا نعرفوا الفعل. إذا أول حاجة خصنا نقلبوا عليها في لا فراز هو الفعل. Donc dans cette phrase, donc le verbe c'est prendre, c'est le verbe prendre au présent. Donc la conjugaison ديال les verbes ديال التروازيام groupe, خصكم دائما تبقاو تراجعوا les verbes ديال التروازيام groupe la conjugaison ديالهم, لأن ما كيخضعوش لشي قاعدة معينة. بعض منهم كيخضعوا القاعدة, بعض منهم كيكون irrégulier, يعني ماشي ما عندوش قاعدة معينة كيتكتب هكاك بداك الطريقة. إذا خصكم تحفظوها بداك الشكل. إذا عندنا لو فيرب سي prendre. إذا ملي كنلقاو لو فيرب في لا فراز كتجينا العملية بسيطة, أننا نحددو لو جروب. ملي كنقولو جروب, شنو هي جروب؟ واحد المجموعة. إذا عندنا لو جروب فيربال بمعنى المجموعة ديال الفعل, ولو جروب نومينال سوجي يعني المجموعة ديال الكلمات اللي هي أسماء, يعني واحد المجموعة ديال الكلمات اللي كتدور حول واحد الاسم, عندها علاقة بواحد الاسم وكتشكل لنا لو سوجي. شنو هو لو سوجي؟ هو الفاعل, هو الذي يقوم بالفعل, هو الذي يقوم بالفعل. إذا هنا اللي شفنا الجملة les derniers ouvriers. إذا les ouvriers هو le nom. Donc les ouvriers هو le nom. Dernier c'est un adjectif. إذا شكون هو le nom؟ شكون هو لو نو؟ نوايو يعني النواة, الاسم نواة هما لي زوفريي. شنو زدنا له باش درنا له ليكسبونسيون باش كبرناه؟ شنو زدنا له؟ زدنا له ديرنيي, عطيناهم واحد الصفة. اذا كما شفنا في الدرس ديال لادجيكتيف, هذاك الشيء خليت هذا الدرس هذا حتى نقدموا شي دروس عاد نشوفوا هذا الدرس هذا, لان كيبداو به التلاميذ كيكونوا مازالين ما عارفينش لادجيكتيف, ما عارفينش لو فير, ما عارفينش لا كونجوغيزون, كيفاش يمكننا نديروا لاكور, وكيبداو بهذا الدرس هذا التلاميذ ما كيفهموا حتى شي حاجه. إذا من الأحسن أننا شفنا داك الدروس وعاد ندوزو نديرو هذا الدرس هذا. إذا لي ديرنيي زوفغيي, دونك هاد المجموعة اللي كتكون مباشرة قبل الفعل, هذه واحد المجموعة ديال الكلمات دايرة حول واحد الاسم. إذا هو اوفغيي, إذا عنده لو ديتيرمينو هما لي, وعنده ديرنيي هو لادجيكتيف. إذا شنو هو لو مو نوايو؟ هو اوفغيي. دونك هذا كيشكل لنا واحد المجموعة. إذا هاد المجموعة الأولى شنو غادي نسميوها؟ جروب نومينال سوجي. جروب نومينال سوجي. جروب نومينال سوجي يعني مجموعة ديال الفاعل اللي عبارة عن اسم. هنايا اسم وكيدايرين عليه واحد المجموعة الكلمات, إذا كنسميوها جروب نومينال سوجي. جروب نومينال سوجي. وبالنسبة للشيء الآخر اللي كيبقى لنا من لو فيرب حتى الاخر كنسميوها جروب فيربال. جروب فيربال. إذا الجروب نومينال سوجي هو اللي كيجي قبل لو فيرب وكيكون هو الفاعل, هو الذي يقوم به الفعل. الفي لاكسيون. و لو فيرب والكلمات اللي كيجيو من بعد منه غنشوفوا شنو هي السميه ديالهم في الدرس الجاي بالنسبة لي كومبليمون. دونك كنسميوها ان جروب فيربال. ان جروب فيربال. إذا بالنسبة للجروب نومينال سوجي أو لا بالنسبة للو سوجي ما كيكونش غير مجموعة ديال الكلمات حول اسم معين, إذا يمكن له يجي بأشكال مختلفة. احنا غادي نشوفوا
إذا قلنا هنا هو لو جروب فيربال اختصارا بجروب فيربال. غنشوفوا الجملة الثانية ils prennent le bus pour aller au travail. إذا هذاك les derniers ouvriers باش عوضناها بإيل. إذا دائما عندنا عوضناها بإيل. إذا جات هذيك شوية بعيدة. إذا عوضناها بإيل. إذا شنو هي داك إيل؟ C'est un pronom personnel. دونك هذا c'est un pronom sujet. غادي يولي لنا هو لو سوجي. إذا شكون هو إيل؟ هو داك لي derniers ouvriers. يعني عوضناهم. إيل هي لي derniers ouvriers. إذا شنو كان عندنا في الأول؟ كان عندنا جروب نومينال سوجي. منين بدلناه بان برونون بيرسونيل بدلناه بإيل افيك اس. دونك واش غادي تبدل لا فونكسيون ديالو في لا فراز؟ لا كيبقى هو. دونك سي ان سوجي. غير هو الشكل ديالو اللي تغير. الشكل ديال لو سوجي اللي تغير. في الاول كان عندنا واحد المجموعه د الكلمات حول اسم. دابا ولا عندنا برونون بيرسونيل. دونك سي ان برونون سوجي. بالنسبه لو جروب فيربال بالنسبه لهذا الخط هذا راه جا شي شويه مايل في منين خدمنا نسيت. ما المهم جا مايل واحد شويه. دونك دائما من الفعل اللور كيتسمى ان جروب فيربال. نشوفوا مثال اخر. اذا احمد في سا بريير. اذا هذاك اللي بالخضر سي ان فيرب. لو فيرب فير او بريزون. دائما كنصحكم انكم تراجعوا لا كونجوغيزون. سي لو فيرب فير او بريزون. اذا شنو غيجي قبل لو فيرب؟ دونك لو سوجي. اذا في الاول شفنا على انه كاين جروب نومينال سوجي مجموعه ديال الكلمات حول اسم معين. وشفناه انه يمكن له يكون ان برونون. دابا شنو عندنا هنايا؟ احمد. دونك سي ان نون بروبر. حنا درنا الدرس ديال لي نون كومان ولي نون بروبر. يمكن لكم ترجعوا للفيديو اللي كيهضر على هادشي باش تزيدوا تعمقوا الفهم ديالكم. اذا احمد سي ان نون. اذا اسم واحد عندنا هنايا. اسم واحد. اذا شنو هو؟ اذا وعندنا في وسا بريير. دونك واحد المجموعه اللي جايه مع الفعل. هذيك المجموعه الكلمات اللي جايه مع الفعل. اذا احمد شنو هو؟ سي ان نون. حنا قلنا سي ان نون. اذا شنو غادي يكون؟ هو اللي كيقوم بالفعل. هو اللي كيصلي في سا بريير. دونك هو اللي كيقوم بالفعل. دونك سي ان سوجي. داكوغ. وهذه كتبقى لنا ان جروب فيربال. المجموعه اللي كتمشي مع الفعل. اذا شنو هو اللي كيتغير؟ واش الجروب فيربال كيتبدل؟ لا، ما تبدل فيه حتى شي حاجه. شنو هو اللي كيتغير؟ هو لو سوجي. مره كيكون جروب نومينال يعني فيه واحد المجموعه ديال الكلمات ولكن كيبقى هو الفاعل سوجي. دونك السوجي هو الفاعل. مره كيولي لنا ان برونون سوجي. مره كيولي لنا ان نون سوجي. كيولي ان سوجي كيكون فيه كلمه وحده ولا اسم واحد. اما يكون نون بروبر او بيان نون كومان. اذا كنتمنى ان هذه الامور غادي تكون واضحه. مازال لنا واحد المثال اخر. هنا خصنا ننتبهوا مزيان. اوبسيرفون بيان سيت فراز. اذا نشوفوا النوع الرابع ديال لو سوجي. pardonner est essentiel pour être aimé. اذا شنو عندنا هنايا؟ الفعل هو اي. دائما كنهضروا على الفعل كونجوغي، ما كنهضروش على لي فيرب على الانفينيتيف. دونك كنقلبوا على لو فيرب كي كونجوغي اللي كيكون مسرب. هذا لو فيرب لوكسيليير اتر او بريزون. يمكن لكم ترجعوا الفيديو ديال اتر او افوار او بريزون وتراجعوا الدرس مزيان بالتمارين ديالو بالمسائل كلها. اذا اتر او بريزون. اذا شنو عندنا هنايا في الاول؟ باردوني. اذا لاحظوا معايا مزيان. وشنو عندنا هنايا؟ عندنا اي والكلمات اللي جايين من بعد منه. دونك هذاك سي ان جروب فيربال. غادي يكون جروب فيربال. داكوغ. غنشوفوا الان النوع ديال هاد باردوني. لا ناتور ديال هاد لو مو هذا. لا ناتور ديالو شنو هو؟ واش سي ان نون؟ لا، سي ان برونون. لا، باردوني سي ان فيرب. سي ان فيرب à l'infinitif. سي ان فيرب à l'infinitif. ايوا اجابوا قبل لو فيرب كونجوغي لانه حتى هو يمكن له يلعب. اذا هو ان فيرب على انفينيتيف حتى هو يمكن له يلعب الدور ديال لو سوجي. دونك ملي كيكون عندنا واحد لو فيرب على انفينيتيف كيكون عندنا ان فيرب على انفينيتيف بلاسي افون لو فيرب جاي قبل لو فيرب. دونك سي ان سوجي. هو لو سوجي ديال داك لا فراز. والاخرين سي لو جروب فيربال ما كيتغيرش. اذا كنبداو من الفعل لي كونجوغي ونديو مع الكلمات الاخرى كامله كنسميوه ان جروب فيربال. اذا غادي نحاولوا نراجعوا داكشي كامل. قلنا لو جروب نومينال سوجي اما غادي يكون واحد مجموعه د الكلمات
حول واحد لو مو نوايو، واحد لو نون نوايو، واحد المجموعة الكلمات عندها علاقة بلو نون، يعني كيكونوا لي زادجيكتيف، كيكونوا بزاف ديال الحوايج سيرتو لي زادجيكتيف كنزيدوهم على واحد لو نون. يمكن له يكون ان برونون بيرسونيل، داك جو تو إل نو فو إل، هادو هما لي برونون بيرسونيل، ثلاثة ديال السانغولي وثلاثة ديال لو بلوريال، جو تو إل إل و أون معاهم، و نو فو إل و إل، دونك هادو هما لي برونون بيرسونيل. إذا يمكن له يجي ان برونون بيرسونيل، يمكن له يجي ان نون اسم، إما نون بروبر أو بيان نون كومان، أو بيان نون بروبر أو بيان ان نون كومان. رجعوا للدرس ديال نون بروبر و نون كومان باش تفهموا. على داكشي انا حطيت الفيديوهات من الاول بالترتيب باش تحاولوا انكم تستافدوا. ما تبقاوش تاخذوا الدرس مثلا جيت تقرا واحد الدرس بوحدو، مثلا غادي تقرا لي تيب دو فراز ولا لي فورم دو فراز، تبدا من داك الدرس. حاول انك تبني لا باز ديالك. يعني هذاك الشيء حطيت انا واحد الفيديوهات بالترتيب، واحد الترتيب معين باش تراجعوا من الاول بالتمارين بكذا، باش ملي كنوصلوا لهاد المستويات اللي عاليه شويه في الفهم كتلقى التلميذ مستوعب الدروس القديمه. ما يمكنلكش مثلا انت في كل درس خصك ترجع تشرح شنو هو لو نون بروبر، شنو هو لو نون كومان، شنو هو لو سانغوليي، شنو هو لو بلوريال، كيفاش نعرفوا الفيمينا. لا، اذا خصنا نرجعوا نبداو دائما من الاول من لا باز. اذا قلنا هذا هو هذه المسائل. قلنا على ان احمد سي ان نون بروبر، ولا يمكن يكون يجينا لو سوجي ان نون كومان، كومان بحال لو شيان لو شا ولا داكوغ. وشفنا على ان لو سوجي يمكن له يكون ان فيرب à l'infinitif، ان فيرب à l'infinitif. ملي غادي ندوزو لي زيكزارسيس غادي تزيدو تثبتوا هاد الشيء هذا مزيان. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الامور هذه. مانتونون اون باس او زيكزارسيس. بروميي اكزارسيس، souligne en bleu. souligne راح عرفنا شنو هي souligne، هي السطر. en bleu le groupe nominal sujet et en rouge le groupe verbal. J'aime la pêche. La douce gazelle fuit le lion féroce. Mes parents ont acheté un poste de télévision. Les élèves resteront à l'école. Le léopard est l'animal le plus rapide. Nous repartirons chez nous après le match. S'entraîner est bon pour la santé. Travailler est fatigant. Marcher est bon pour le cœur. Farida aime beaucoup les animaux. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نميزوا ما بين لو جروب نومينال سوجي اي لو جروب فيربال. راه حنا شفنا الطريقه هو اننا خصنا نقلبوا في الاول على لو فيرب. خذوا الوقت ديالكم، خذوا الدفتر ديالكم، كما كنقول لكم دائما ضروري انكم تخدموا كتابه. مجموعه ديال الحويجات كتخدموا على لا ديكتي، كتخدموا على بزاف ديال الامور، الخط ديالكم يتحسن، التنظيم. اذا من الاحسن انكم ما ديروش شفويا هكا بعينيكم، ولكن من الاحسن انكم تخدموه في الدفتر ديال لي زيكزارسيس يكون خاص بهادشي ديال لا ريفيزيون. On passe à la correction maintenant. Souligne en bleu le groupe nominal sujet et en rouge le groupe verbal. انا سطرت لونت حتى الكلمات وداكشي باش يكون الامور واضحه وصافي. J'aime la pêche. إذا لو فيرب هو ام، داك جي هذاك راه جو، إذا هذاك برونون سوجي، سي ان برونون سوجي. ام لا بيش سي لو جروب فيربال، سي لو جروب فيربال. La douce gazelle fuit le lion féroce. La gazelle هو لو نون، douce سي ان adjectif، هذا سي ان جروب نومينال. قلنا أن واحد لو نون ومعاه كلمة مع l'adjectif ديالو، إذا كيعطينا ان جروب نومينال، واحد المجموعة ديال حول لو نون. داكوغ اونتور دان نون. والشيء الاخر كيبقى لنا فوي سي لو فيرب، والكلمات اللي معاه سي ان جروب فيربال. لو فيرب ولي مو اللي مورا سي ان جروب فيربال. Mes parents ont acheté un poste de télévision. Mes parents, الابوين ديالي، دونك سي ان جروب نومينال سوجي. ont acheté سي لو باسي كومبوزي. راه حنا درنا الدرس ديال لو باسي كومبوزي ديال لي فيرب دو بروميي جروب، يمكن لكم ترجعوا ليه عاود وتراجعوه مزيان باش تفهموا. اذا دائما بداو من الاول. انا كنصحكم المتتبعين ديال القناه ديالي انهم يرجعوا من الاول، واخا كاين ما بغى يكون المستوى ديالهم متوسط لا باس به، مستحسن حسن، من الاحسن انهم يرجعوا من الاول ويراجعوا من اجل مزيد من الاستفاده. منك توجدوا، منك تقراو مزيان، توجدوا الامتحانات ديالكم المراقبه، وانكم تكونوا كتفهموا حتى في ليكري ديالكم غادي تستافدوا بزاف. Donc, ont oublié un poste de télévision. Donc, ont acheté un poste de télévision. Donc, c'est le groupe verbal. Les élèves resteront à l'école. Les élèves, c'est le groupe nominal sujet.
le léopard est l'animal le plus rapide. Nous, donc بحال je. C'est un pronom sujet, c'est un pronom sujet. والباقي ديال الجملة c'est le groupe verbal. S'entraîner est bon pour la santé. Donc s'entraîner, c'est un verbe pronominal du premier groupe. Donc il joue le rôle d'un sujet. إذا عنده الدور هنايا في هذه الجملة ديال لو سوجي. حنا شفنا في الدرس تبعات على أن لو فيرب على l'infinitif إلا كان بلاصي avant là devant le verbe عنده le rôle ديال لو سوجي. d'accord. نفس الشكل بالنسبة ل travailler et fatigant. نفس الخاصية بالنسبة ل marcher est bon pour la santé. هنا عندنا فريدة aime beaucoup les animaux. فريدة c'est un nom propre. c'est un nom. اسم واحد فريدة ولا شفنا قبيلة أحمد. ولا نديرو مثلا أي حاجة بحال عندنا تمايا لو ليوبار. d'accord. c'est un nom. c'est un nom commun. عندنا هنايا c'est un nom propre. إذا كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش أنكم تنخرطوا وتشتركوا معنا في القناة وتبديو الإعجاب ديالكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. وشكرا.